في هذا الفيديو راح أتكلم بإذن الله عن اللينير approximation وهو الجزء الثاني من chapter 14.4. اللينير approximation جدا مفيدة لأن أحيانا أنت ما تقدر أو صعب جدا أنك تحصل على قيمة الدالة في نقطة معينة، فتأتي بنقطة قريبة منها وتقوم باللينير approximation وتأتي ب يعني جواب قريب جدا من الجواب حق الدالة الرئيسية، يعني أو النقطة الرئيسية. فالإيكويشن of the linear approximation تقول اللينير approximation في الإكس at xy تساوي f of ab، يعني نحتاج نقطة ثانية ab ونعوضها في الدالة الأساسية، زائد f sub x at ab، يعني نسوي derivative with respect to x ونعوض بالنقاط ab، ضرب x minus a. x هذه لها حالتين راح أتكلم عنها، لأن أحيانا الإكس هذه يعني في النهاية هو يبغى معادلة فالإكس بتكون موجودة، وأحيانا لا يبغى جواب فالإكس تكون رقم، زائد f sub y at a و b، يعني تسوي derivative with respect to y ثم تعوض بالنقاط a b times y minus b. والlinear approximation هو تقريبا قيمة الدالة عند النقط الرئيسية لما أنت تقربها. فأعتقد بالمثال يتضح هذه القاعدة. الحين يقول لك طبعا هنا إذا أعطاك نقطة واحدة اعرف أنه يبغى المعادلة، جميل. لكن في السؤال اللي بعده أعطانا نقطة وأعطانا شيء قريب 3.02 1.97 قريبة من 2 5.99 قريبة من 6. إذن هو هنا يحتاج أو يريد رقم، لأنه يبغى linear approximation، يعني يبغى تقريب لهذا الرقم. أما هنا يبغى linearization عموما اللي هي الدالة. فexplain why the function is differentiable at the given point. فنأخذ عشان نثبت أنها differentiable. متى هي تكون differentiable؟ 1 رقم واحد لازم يكون f sub x and f sub y exist، جميل، at البوينت هذه اللي هي 2 و 3. وأيضا and طبعا خلينا نقول جميل، هذا الشرط الأول. الشرط الثاني تكون الدالة اللي هي f of xy تكون continuous near النقطة هذه، قريب من النقطة 2 و 3. هذه عشان نثبت انها differentiable. ف f sub x راح نسوي derivative with respect to x، فتصير عندنا ln xy minus 5 نسوي product rule plus x هنا xy minus 5 times derivative اللي داخل with respect to x طبعا، فيصير عندنا هنا y، جميل. و f sub x at 2 and 3 equal to، لو عوضنا هنا بتصير لن 6 لن 6 يساوي 0، وهنا راح يكون 2 ضرب 3 6 على 1 راح تكون 6 f sub x at 2 و 3 راح تكون 6. الحين f sub y تساوي طبعا ال x constant راح تكون موجودة، وتحت راح نقول xy minus 5، والديريفيتيف حق الداخل with respect to y راح يكون x، يعني راح تكون هنا x square. هو f sub x at the point 2 و 3 تساوي، نعوض بدل ال x ب2 والy ب3، فتصير هنا عندنا 4 على 1 وتساوي 4. هذه f sub y، عفوا هنا f sub y وليس f sub x. إذن f sub x exist، f sub y exist، ولأن هذه rational function، rational functions are continuous in their domain، فإذا it's continuous near 2 and 3 and f sub x and f sub y exist at 2 and 3. إذن حنا أثبتنا أنها differentiable. الحين هو يريد linearization of the function at the point. عندنا حنا linearization of xy تساوي الفانكشن نفسها عند ال a وال b plus f sub x at ab times x minus a plus f sub y at ab times y minus b. الآن الفانكشن عندما نعوض بال a وال b
الاي والبي هي نفسها، الاكس والواي والاي والبي عموما في هذا السؤال نفسهم 2 و 3. فنعوض في الفانكشن الاساسيه ب 2 و 3. اذا عوضنا بدال الاكس ب 2 عموما اذا عوضنا جوا 2 و 3 بتكون لين 1 وهذا كله بيكون صفر، فاذا راح تكون هذه 1 زائد اف سب اكس ات a و b والله طلعناها اللي هي 6 تايمز x minus a اللي هي 2 بلس f sub y at ab اللي هي 4 احنا طلعناها هنا times y minus b البي وينها اللي هي 3 البي هي 3 جميل. إذا هذه النقاط هذه A و B. فهذه هي linearization. احنا ممكن نقول نبسطها فتصير 1 plus 6x minus 12 plus 4y minus 12 وتساوي 6x plus 4y minus 23 وهذه linearization وهذا المطلوب اللي هو linearization of x و y. هذه هي linearization. فإذا أعطاك نقطة واحدة وقال لك أعطني linearization ال x y وأعطاك نقطة واحدة فهو يريد معادلة ولا يريد رقم. لكن هنا قال لنا نروح للسؤال اللي بعده يقول find the linear approximation of the function f of x y z equal to square root of x square plus y square plus z square at 3 to 6 and use it to approximate the number اللي هو هذا هو. الآن نقول linearization of x y z جميل اللي هي النقاط اللي هي هذه جميل تساوي f of a b c plus f sub x times at a b c times x minus a plus خلينا ننزل تحت f sub y at a b c ضرب y minus b plus f sub z at a b c ضرب z minus c. هذه المعادلة الحمد لله كتبناها. والآن نحتاج إلى f sub x و f sub y و f sub z أو نقول خلونا نجيب f of a b c. f of a b c نحط طبعا هذه ال a خليني أغير اللون فقط هذه ال a وهذه ال b جميل وهذه ال c وهذه تعتبر ال x حقتنا وهذه ال y حقتنا وهذه ال z حقتنا. فجميل عشان نعرف لما نتكلم عن A و B و C ونتكلم عن الإكس وهذه الأمور. خلوني بس أسوي هذه F of times X minus A Z minus C جميل. طيب نرجع خلنا نستخدم اللون الأزرق. فنقول هنا F of A B C نعوض ب3 و2 و6 فتصير هنا 9 و4 فتصير F of A B C تساوي جذر 9 زائد 4 زائد 36 وهذا يساوي جذر 49 وهذا يساوي 7. فإذا جبنا هذا خلصنا. الآن نذهب إلى f sub x. f sub x تساوي طبعا الحين هذه عبارة عن نفس اللي جوا لكن أس نص الكل أس نص. فلما نسوي derivative نستخدم chain rule فتصير نص ضرب x سكوير بلس y سكوير بلس z سكوير أس minus half ضرب derivative اللي جوا with respect to x راح يكون 2x جميل. طيب بسم الله. ف f sub x at abc اللي هي 3 2 6 عفوا على الخط 3 2 6 تساوي half ضرب الحين هذا هو عبارة عن 49 وتحت فتكون هنا مضروبة في 7 هنا يعني جذر 49 راح يساوي 7 ضرب 2 ضرب x 2 ضرب x يعني 2 ضرب اللي هي 3 2 ضرب أي نعم 2 ضرب 3 اللي هي 6 فهذه راح تساوي 3 على 7
الآن نذهب إلى f sub y at 3 و 2 و 6. راح تكون نفس المعادلة هذه، راح تكون half times x square plus y square plus z square to the minus half ضرب 2y. جميل. فالحين f sub y at هذه النقطة f sub y at 3 to 6، هذه f sub y عموما يعني بدون 3 to 6، 3 to 6 بس نعوض بهذه النقاط فتصير عندنا half، راح تكون هنا عندنا تحت 7 و 2y 2 ضرب 2 راح تكون 4، وهذا يساوي 2 على 7. الآن نذهب إلى f sub z. f sub z راح تكون نفسها half x square plus y square plus z square أس minus half ضرب 2z. ف f sub z at 3 to 6 راح تساوي 1 على 2 ضرب 7، وفوق عندنا 2 ضرب الزد 6 فتصير هذه 12، فهذه تساوي 6 على 7. الحمد لله جبنا f sub z و f sub y و f sub x. الآن ماذا نحتاج؟ خلاص الحين نحط الأمور في نصابها، فنحط f of a b c اللي هي جبناها عندنا 7 زايد f sub z f sub x عموما عفوا تصير 3 على 7 ضرب الx حقتنا. وش الx حقتنا؟ 3.02 ناقص ال a اللي هي 3، فتصير عندنا هنا 3.02 minus 3 plus f sub y اللي هي 2 over 7 ضرب 1.97 ناقص البي، لأن احنا عندنا هنا y minus b، ف 1.97 ناقص 2 1.97 minus 2 زايد f sub z اللي هي 6 على 7 ضرب، ونجيب f sub z هنا ضرب z minus c، z اللي هي 5.99 minus c اللي هي 6، فتصير هنا عندنا 5.99 minus 6. إذا وصلت لهذا الحل ممكن الدكتور يعطيك، طبعا هذا هو الجواب اللي احنا نبغاه. جميل، يعني هذا هو بعد ما تحسب هذه وتجمعها هذا هو الجواب لهذا السؤال. عموما هذه راح تتكنسل مع هذه. جميل، لأن اي تقريبا صح راح تتكنسل مع هذه وما راح تبقى الا هذه اللي هي تقريبا ماينس 0.01، فتصير عندنا 7 ماينس 0.01 وتساوي 6.99 تقريبا. عموما هذه الحسابات لاني انا حليتها قبل، لكن يعني صعب جدا انك على طول تكنسل هذه بالنظر، يعني يفضل انك تحلها. فاختصارا اللي اليوم قلته، عندنا طريقتين او عندنا سؤالين ممكن يجون في يعني في هذا الدرس. الاول انه راح يطلب منك المعادله، انت هذه المعادله راح تكون with respect to x y طبعا. هو يعني يعطيك نقطه ويطلب منك linearization اللي هي ال x y. اما في السؤال الثاني فهو راح يطلب منك الابروكسيميشن linear approximation، وراح يعطيك نقطتين، نقطه ونقطه قريبه جدا عشان تاخذ الفرق بينهم. او بس